السلام عليكم الخوت، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. جيتكم اليوم في فيديو باش من ربما ربحت 15 ماتش بال glitch اللي لحت لكم السيمانة اللي فاتت وفكرتكم فيه. اليوم في واحد story ربحت 15 ماتش، وحاليا بغينا نساليو هاد les échanges، ناخدو 109 plus من بعد ما خدينا 110 plus تيو هرنانديز كيف شفنا في الفيديو اللي فات. تنظن انكم كاملين غتكونوا شفتوه، ما شافوش يرجع يشوفوا. المهم، اول حاجة نمشيو les quêtes هنايا، بعدا نشوفو les missions، نريكوبيريو هداك الشيء باش ندوزو لل pass star pass، ناخدو اللعابه ولا شنو غادي يعطيونا اليوم باش نمشيو ندخلو لل TOTY. من بعد تما فين غادي نشوفو زهرنا اشنو فيه اليوم. نتمناو خير ان شاء الله. بحال واحد اليوم طلع ليه حكيمي في دوك 15 ماتش اللي ربح، حكيمي 106، وفاش مشى سالا les échanges دوك ديال 20 ولا ما عرفت 50، الله ما متاكدش مزيان اين واحد فيهم، هو يعطيو حكيمي 110، يعني في جوجهم بجوجهم حكيمي. بطبيعة الحال هذاك ديال 106 كان غادي يتباع كيف حكيمي كيف غيرو، غير هو تشوف زهرك زعما راه في حكيمي، زعما بلا ما تحاول تحل شي لعيبة اخرى غنعطيوك شي حكيمي عاوتاني. نشوفو، هو كلشي طلع ليه بيلينغهام، طلع ليه تيو هرنانديز في داك ديال 110 plus. ميليطاو عندي، نتمنى من الله ما يطلعش ليا في 109 plus، هذيك هي اكبر شمس العشيه، هو ولا هرنانديز. انا اللي بغيت هو انه غير يطلع ليا شي لاعب، طلع لي شي واحد اللي ما عنديش اللي غنستافد منه، لحقاش راك عرفتو البيع والشراء راه ناقص بزاف. نشوفو واش غادي يعطيونا هنايا 99 plus و 101 plus. او الله، شي 104، برازيل، DC، ريال مدريد، ميليطاو 103. كانوا يعطوكم 103، حتى 103 انا ما تيبغيوش يتباعوا ليا، والله ما عرفتش علاش. كاين الا كانوا يعطوني 103 راه هي نيت. المهم، من بعد ما سالينا هنايا غادي ندخلوا لل TOTY اللي هو اصلا علاش درنا هذا الفيديو. غير بغيت ناخذ هذاك اللاعبه 103، هذاك اللي عطاونا 103 وهذاك اللي عطاونا 99، باش نستعملوه حتى هو في l'échange. ما عرفتش شنو كاين، ريكوبيريو. اول حاجة نشوفو زهرنا هنايا و شكون برتغال، اجي اوه رافائيل اللي عاود طلع لي السيمانة اللي فاتت وبعتو، وعاود طلع لي هاد السيمانه. بعدا رافائيل اللي على الاقل بعتو، فايت بعتو، يعني ممكن يعاود يتباع ليا. دابا نجيو هنايا نديرو 10، ندوزو 10 ب10، شوفو كاملين بين 98 و100، راكم عارفين هنايا اشنو كيطلع. نزيدو 10 اخرين، نحاولو نزربو شوية باش ما نطولوش الفيديو، ما نبغيشكم تعيشوا معايا هاد اللحظات اللي تتعجبني صراحه. احسن لحظات في اللعبة هي انك فاش تحل الباكات ولا فاش دير شي échange، تما فين تيكون l'adrénaline، تتكون ناشط. بطبيعة الحال انا تنبغي نتقاسم معكم لحظات ديال الفرحة. تنعتذر الا كانت شي حاجة ما هياش، حقاش تندير فيديوهات بطريقة عادية جدا، تنسجل وتنلوح لكم، تنهضر spontané، ما تنبقاش نفكر اشنو نقول، ما تنعاودش الفيديو كيف سجلته المرة الاولى تنخليه. شوفوا اول لاعب فرنسا، MC، يوفي، رابيو 103 عاوتاني. ما فاش شحال بحال هكا تنتمنى انه يكون شي لاعب 104 باش على الاقل نستعملوه في l'échange ديال 106 plus. اما 103 غتستعملوه في échange ديال 103 plus غيطلع لك 103. شكون تاني؟ شكون هذا؟ كوستيش. جاب لينا هاد 103 عاوتاني من الصباح. زهرنا في هذاك الشيء اللي تيشعل، تنعيشو مع الحماس، تيطلع 103. يلاه نشوفو هذا يعطونا 101 ل 102. عاوتاني شعل. شكون؟ بولونيا، جول اليوفي، 103 عاوتاني. زيد كمل، درنا 3، باقي 10، 7 ديال les échanges. Ajouter rapidement، débloquer. واحد الواحد قال لك مع النجمة الثانية، النجمة الأولى بانت، تيبان هنايا الفوق على اليسار ديال ال pack. النجمة الثانية نحلو معاها كيف قال. قال لك واحد خونا، قال لك glitch هذا، فاش كنا تنحلو عادي تيطلع هذاك الشيء. صافي دابا ساهلة، زهرنا من 103. ما حمدتش الله على 103 ولا تيجيني 101، ولكن 103 الا ما كانش غادي يتباع، الا ما كانش غادي يتباع يعني تيولي بحالو بحال 101، بحال اي واحد اللي كنتي غتستعملو في échange، بحال 101، بحال 102، بحال 103. نتمناو من الله المرة الجاية يطلع شي 104. كاين اللي يطلع ليه 106، والله حتى شفتهم بعينيا، والله 106 في هاد l'échange هذا. تنظن تياغو سيلفا ديال تشيلسي، شفتها في واحد الفيديو عند واحد الأخ. آخر échange وغنساليو 10 les échanges ديال النهار. شوفو voilà بن يداب، سالينا. ندوزو دابا أهم حاجة، 50 échanges. Normalement 50 échanges هي اللي خصها تكون 110 plus، و 20 échanges يكون 109 plus. هما قالبينها هنايا، ما فهمتش علاش. واش كانوا معولين غيديرو غير هادي ديال 109 plus، شافو بنادم ما راضيش على الحدث وما يزيدو هاديك، ما عرفتش. شوفو زهرنا. غير ميليطا ولا البرازيل لا. اللي منحوسة منحوسة الإخوان، شي مشكل نبيعوه، واخا أرخص واحد ممكن يطلع هو اللي طلع لينا. نزيدو نعيشو شوية ديال الحماس مع بعضياتنا، نمشيو ل échange 103 plus ونبداو نزيدو نشوفو هادشي وين غيطلع حتى هو. Débloquer، شوف 103، لا الله يرحم لكم الوالدين. صافي فرنسا جول، شكون؟ لوريس 103. حشومة عليكم، الله حشومة عليكم بالله. حنا عارف كلشي تيعاني بحال هكا، حنا عاطينهم دابا لوريس وعاطينهم ال gardien ديال اليوفي، وغادي يطلعوا لنا واحد فيهم. هادشي الا ما طلعوا ليا تشاوميني ولا رابيو، هادشي جوج لعابه كرهتهم. فرنسا كرهتها، مبقيتش بغيتها تطلع. كرواتيا DC غفارديول بعدا 104 بعدا. شوفوا شي لعابه هنايا مليوحين عارضينهم من البيع. عرفتي شحال هذا؟ هاد شاوميني، ها رابيو، ها ديابي، ها مارتينيز، ها اوسيماه، ها ال gardien اليوفي تاني، ها مانيون سكن تا هو عندنا في هاد البيع. الحاجة اللي كتكعيني هي هاد اللقطة هادي. نشوفو واش تجمعو شي 8 هنا، 6 ما كاملينش. نمشيو 106 plus نشوفو واش كاين شي échange. لا ما كاملينش، يعني ما بقى والو. هنا كاين رافائيل لياو. المهم الاخوان نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، ويكون زهر هاد المرة مزيان على الاقل. تنظن السيمانة الجاية غادي يسالي، حقاش هادي اخر سيمانه لا هي هادي ال Ultimate TOTY، اما غيتلقاه دايرين mise à jour من هنا 6 ايام. يعني غادي يتعاود normalement ولا كان mise à jour هنايا. اما normalement ولا كان يسالي تيديرو fin dans 6 jours. اما دابا mise à jour من هنا ل6 ايام، يعني من هنا ل6 ايام غادي يتعاود normalement هذا. يعني في الغالب اغلبيه، تنظن 100% ديال بنادم راه حل هاد les packs بجوج. تنظن ماشي 100% ولكن الاغلبية الساحقه. يعني نتمناو من الله يديروا لنا السيمانة الجاية شي palier 3. يعني هاد السيمانة غادي نحاولوا ما نبقاوش نشونجيو حتى النهار الاربع باش يكون live في التويتر ونشوفوا واش غيتلاح. الا كان غيتلاح palier 3 نخليو دوك les échanges حتى palier 3. الا كان صافي غيسالي، ديك الساعة عاد نديرو دوك les échanges. تحياتي الاخوان، نتمنى نتلاقاو في فيديو جديد. ما تنساوش j'aime، partage وكلمه زوينة باش تدعمونا.